تغث قرايبها. عافية عرايس تجي تاخذ شلبتوت من هنا لهنا تكشخ بيها حتى تسويش قدام الناس. يضرب برازيلي، هو برازيلي وشنو بعد اكو انواع؟ عندنا فضة، اي عندنا برازيلي، كل شيء عندنا. شوف هسه كاتبه الغرام ب3.5. تخفيضات عليه، اي الغرام ب3.5، ايطالي عيار 925. حلوة، تدرون يعني الفضة تخبل، تبين كانما الماس، ما يعرف ذهب ابيض تبقى. اكيد. يقولون انه الفضة من تنباع ما تسوى، مو مثل من تشتروها. لا بالعكس، عندك اللي كل ما تطول كل ما تعتق ترى تزيد قيمتها والله. يعني انا مرة طلع واحد ابو اكسسوارات قال الفضة يعني ما بها قيمه، مو مثل الذهب. بالعكس ابد، غلطان غلطان كلش اكيد. عجبني هذا يسموه شال رولكس، الرولكس بس ذهب احنا نريد. ذهب إيه. ليش تبيعي هذا؟ هذا لك ببلاش. ما اريده والله، ما اريد الشاق. هذا ب40. ايش عوالش العادة. غالي. شوفوا صورنا المخرج، وين المخرج المصور؟ كلش حلو، يعني عود لان ما يحل ب40 لو ماركة او شنو؟ هو ماركة، وهو هذا اول اصدار نزل احنا جبناه، فلهالسبب سعره غالي. هذا كان ب60، صار عليه تخفيض ب40. شلون الاسعار؟ 3 سنين هذا يعني. 3 سنين ما يحل. القطعة اذا تخرب لهم حق يجون يستبدلوها، احنا عندنا هيك شيء. ليش؟ لان البضاعة مالتنا بيها ضمان وقطعه يعني اصلية، يعني اللي يجي بعد شو الزبون تريدوا؟ اذا يصير خلل يجي هو يبدل، يعني احنا ما نغش الزبون ابد، بنفس الوقت اسعارنا مناسبة بالنسبة للبقيه. لا لا كلش زين، انا صدق انصدمت من سعره، بس ذكرتيني انت اللي تحكين اكو محابس ب10 وب15، ايش حال لو كلها تخم؟ عندنا 5. 5. 5 غسلي بيها بالزاهي. تعالوا شوف، خلينا نشوف العالم حتى اللي يحب يشتري. اي. اشرحي لنا اكثر عن عندك. بيش نبلش عندك؟ اول شيء عندنا احنا ماركة لازوردي، هاي ماركة لازوردي ايطالية، بيها ضمان 3 سنين، مثل ما تشوفين القطع يعني متنوعة، كل شيء بيها. حتى اللي عندهم اطفال يخافون عليهم لينباق ذهبهم. عندنا اطقم اطفال، عندنا ضد الحساسية، يعني اذا نخاف تحمل تتاذى، ما عندنا هيك شيء نهائيا. هاي شلون اسعارهن؟ حسب كل موديل وسعره. عندك مثلا هذا التيفاني، هذا التيفاني سعره ب7.5 بس، متخيله؟ والاحلى انه هو ضمان 3 سنين، يعني انت ماخذه قطعه بسعر مناسب، وبنفس الوقت اذا صار بها خلل ليش حق تستبدليها. شوفوا هسه هنا عندك قل هو الله احد، الايات اللي تخافون من الحسد، يعني هنا صور لنا المصور اذا تقدر. التخومه كلش حلوة، تفيد على قولتش الاعراس، واكو هواي ناس تصير زيجه عندهم وما يقدرون يشترون ذهب، الذهب كلش غالي وصل. في هواي هيك حالات، يعني تجي هي تكون ماخذه ذهب بس تاخذ قطع ثانية حتى قدام القرايب الناس لحد يحكي يعني هاي، فتاخذ هواي اشياء، وصدق هواي يصير هاي الحالة وياي. ما يخالف. ما يخالف. ما يخالف، هو ترى يعني هاي الامور كلها شكليات احنا نشوفها، أكيد. بس واحد.